واش عمركم شفتوا منتخب تأهل للثمن النهائي بلا ما يربح حتى ماتش؟ هذه هي الحالة الغريبة ديال منتخب مالي. غدا نهار السبت غادي نعيشوا قمة كروية حقيقية في مدينة كازا ضمن الثمن النهائي كاس إفريقيا 2025. نصور قرطاج تونس ضد نصور مالي. الماتش غادي يكون صعيب بزاف ومفتوح على كل الاحتمالات. مالي وصلت لها الدور بسيناريو عجيب، لعبوا 3 ديال الماتشات في المجموعات وتعادلوا فيهم ب3، يعني فرقه ما خسراتش ولكن في نفس الوقت ما ربحاتش. نقطة القوة ديالهم هي الدفاع، عندهم منظومة دفاعية قوية وصعيب بزاف تخترقها، واللاعبين ديالهم بدنيا واعرين بزاف في الالتحامات. وفي المقابل تونس بانت بوجه مغاير تماما. هجوميا هما مزيانين وقادرين يماركيو في اي لحظه، وشفناهم سجلوا في جميع ماتشات المجموعات. ولكن المشكل الكبير هو الدفاع. تونس قبلت اهداف في كل ماتش لعباته، وهذه نقطه ضعف خطيره يقدر يستغلها المنتخب المالي، خصوصا في الهجمات المرتده السريعه. ودابا السؤال مهم، شكون الفريق الاقوى؟ تاريخ المواجهات بين هاد جوج منتخبات ديما كيكون فيه التعادلات السلبيه، والماتشات ديالهم كيتلعبوا على تفاصيل صغيره بزاف. مالي فريق قوي بدنيا ومنظم، وتونس فريق عنده الخبره وكيعرف يسير الماتشات الاقصائيه. التحليل المنطقي كيقول ان الماتش غادي يكون مسدود، وغالبا غادي نشوفوا تعادل في الوقت الاصلي، ويقدر الماتش يطول الاشواط الاضافيه او حتى لضربات ترجيح. ولكن الى تونس صلحوا الدفاع ديالهم عندهم فرصه يخطفوا الفوز بالخبره ديالهم. في نظركم نتوما شكون غادي يتأهل للربع؟ واش تونس غادي تفرحنا وتكمل المسيرة، ولا مالي غادي تحقق أول فوز ليها وتخرج التوانسة؟ خليوا لي توقعاتكم في التعاليق، وما تنساوش لايك واشتراك باش يوصلكم ديما الجديد. الماتش ديال اليوم غادي يكون ناري. الا كتعرف توقع وتجيبها في الشبكه، الرابط في البايو كيتسناك، والمفاجاه كيعطيوك بونوس 100%، يعني شحال ما حطيتيه كيزيدوك بحالو فابور. دخل دابا وجرب حدك.